السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلًا وسهلًا في أول حلقاتنا على قناة جيل يسأل. اليوم حديثنا إن شاء الله حيكون عن موضوع غاية في الأهمية، ولكن في نفس الوقت ما عم ياخذ حقه من تسليط الضوء ومن الاهتمام، ألا وهو موضوع التربية والتعليم. التربية والتعليم موضوعين متداخلين مع بعض بشكل جدًا وثيق، وهني أساس حياتنا من لمّا نحن بنكون صغار، كيف أهالينا وأمهاتنا بيربونا حتى ندخل على المدرسة ونواجه بعض المعلمين كتير بيكونوا نقطة تحول بحياتنا. فاليوم إن شاء الله حيكون حديثنا مع أستاذة ولاء دركل لنتناقش بهذا الموضوع ونتعرف عليه بشكل أوسع. أهلا وسهلا أستاذة ولاء. يا أهلًا وسهلًا، أهلًا وسهلًا فيك. قصة الأستاذة ولاء قصة كتير ملهمة وكتير حلوة. نحن نبلش مع أولى محطاتها، واللي هي لمن بلشت الأستاذة ولاء تدرس التربية والتعليم على الرغم من إنه كان مخالف لاختصاصها بالجامعة. احكينا شوي عن اللحظة اللي قررتِ فيها تدرسي التربية أو التعليم تحديدًا، وشو كان دافعِك في ذيك الفترة؟ صحيح. طبعًا أنا من سوريا، ويلّي بسوريا بيعرف بفترة من الفترات حسب العلامات، شو بيطلع لك علامات، فأنت بتقدر إنه تختار شو بتدرس مو شو بتحب تدرس. هذا الشي كان شي ما له كتير منيح للأسف، لإنه أوقات الواحد بيحب إنه يعمل الشي يلّي هو بيحبه، يدرس الشي اللي هو بيحبه، يشتغل بالمهنة يلّي هو بيحبها، ولكن للظروف اللي المحيطة فاضطريت إنه أدرس حسب علاماتي تجارة واقتصاد. ولكن فعلًا ما كان هذا شغفي ولا كان هذا طموحي. كنت أحس إنه أنا عم باتعلم شيء أنا مالي حاببته ومالي شايفة حالي موجودة بهذا المجال. وفعلًا بأثناء دراستي بهذا المجال قررت إنه أنا أعرف أنا شو باحب، يعني أنا بالنهاية بوقت معين كلّياتنا بمرحلة الشباب حلو يكون هذا السؤال، أنا شو بدي؟ وفعلًا كان جوابه إنه أنا باحب كتير مجال الأطفال، باحب جدًا مجال التربية، باحب جدًا مجال التعليم. وهذا يلّي خلّاني إنه أنا دَوّر أثناء دراستي على مدرسة فوت على هالمدرسة وأقول لهم أنا حابة إنّي أكون مُدرِّسة، مع إنه أنا ما باملك شهادة كنت بوقتها. كنت عم بادرس طالبة جامعية، ولكن أنا حابة أفوت لهذا المجال وفعلًا هذا يلّي صار. قدرت فوت لهذا المجال، عملت دورات، اتعلّمت، صرت مُدرِّسة وشهادتي كانت هيك على جنب موجودة، ولكن الحمد لله قدرت إنه آمم دائمًا المهنة وقت منحبّها بنبدع فيها، يعني والحمد لله هذا يلّي خلّاني إنه يعني نوعًا ما أقدر إنه أثبت نفسي بهذا المجال، فهو جميل جدًا. الحب والشغف والطموح. أي جميل جدًا، نحن أصلًا هدفنا بالقناة هو مساعدة الناس إنها تتعرف أكثر على المجالات مشان تقدر تلاقي شغفها وتقدر تدخل هي المجال اللي بدها إياه. آه. طيب بننتقل للمحطة الثانية اللي هي ارتباط التربية بالتعليم، يعني أثرِك وشهرتِك كانت بهذا المكان بالمنطقة الرمادية بين التربية والتعليم. فلو تحكينا أكثر شوي عن بدايتِك وكيف بلش تأثيرِك بالمجتمع؟ أنا أول ما بلّشت تدريس درست منهج المونتيسوري. منهج المونتيسوري هو منهج تابع لماريا مونتيسوري، هي أسست هذا المنهج، ويلّي بيعتلم ب عفوًا بيعتمد على تعليم الأطفال من خلال اللعب. يعني الطفل بدل ما نحطّه بصف ونحطّه لوح وطاولات وهيك، لأ بنحطّه بصف مجهّز بالأدوات، والطفل من خلال الأدوات هو وعم بيشتغل بيقدر إنه توصل المعلومة ببساطة، فتعليم فردي من خلال الأدوات بنقدر إنه نوصّل معلومات للأطفال. وأيضًا منهج المونتيسوري جدًا بيعتمد على التربية، يعني جدًا وقت درست هذا المنهج اكتشفت طبعًا أنا ما حأحكي للمنهج لأنه ديننا الإسلامي ورسولنا اللهم صل وسلم وبارك عليه علّمنا إنه التعليم التربية أولًا قبل التعليم. أنا بحاجة أكون مُربّي لحتى أقدر أوصّل أفكاري إذا بدي أحكي عن التعليم، فأنا لازم أكون أول شي مُربّي. الطفل وقت بينظر لك كأستاذ أو أستاذ خلّيني أقول، هو عم ينظر لك كقدوة شئنا أم أبينا. يعني أنت بمجرّد ما أنت تفوت على الصف فأنت قدوة لهدول الأطفال، شو بتقدر إنّك أنت تزرع فيهن واجب أول شي تهتم بالتربية قبل التعليم. وقت بتكون التربية حاضرة وموجودة، فأنت بتكون عم بتأسّس أرض صلبة تقدر تزرع اللي أنت بدّك، تقدر تعطي المواد اللي أنت بدّك. فلهيك التربية أنا باحس يعني أنا كتير أوقات بيسألوني إنه أنتِ ما اختصاصِك تربية، لأ أنا مو اختصاصي تربية، أنا اختصاصي تعليم، ولكن قطعًا إذا أنا بدي التعليم يكون جيد، أنا لازم أكون مربية جيدة. ما باقدر أنا اليوم أوصّل معلومة للأطفال إذا أنا ما كنت ما كانوا مقتنعين فيني.
كشخص عم بحكي معهم، مقتنعين بصفاتي، عم بحكي معهم بطريقه محترمه، عم بعاملهم باحترام، عم بفهم عليهم يفهموا علي. هي التفاصيل هي تربيه، هي ما لها تعليم، هي تربيه. وقطعا اليوم وقت بدي احكي مثلا عن الاحترام، وبدي احكي عن الصوت المنخفض، وبدي احكي عن الاخلاق، انا لازم اكون متصفه فيها لحتى يقتنعوا، لحتى ما بدنا يعني ده خلقنا من انه نحن نقعد ونحكي مع الاطفال، لا نحن صار بدنا نورجي الاطفال نحن صفاتنا توصلهم بهي الطريقه. فالتربيه والتعليم ابدا ما بينفصلوا، بالوقت يلي بينفصلوا فنحن خسرنا جيل صراحه، خسرنا جيل كامل. صح، بيكون أكيد وهذا اللي في هلأ فعلًا. للأسف عم نشوفه. صحيح، إمم. وهذا على فكرة هذا بنشوفه، يعني ما بعرف هشام إذا أنت بتوافقني الرأي إنه وقت فقدنا احترامنا لأساتذتنا وصرنا عم نطلع على المواد هي مواد وكتب فقط، بعيدًا عن إنه أستاذ عم نتعلم منه. كتير في فيديوهات انتشرت بالفترة الأخيرة للأسف محزنة جدًا، أستاذ داير ضهره مثلًا وفي شباب وراه عم بيتمسخروا أو أو عم بيعملوا حركات أو هون هذا الشيء محزن، هون فعلًا نحن فصلنا التربية عن التعليم. كل شيء حوالينا ساعد انه ينفصلوا الجانبين عن بعض، وصار في عنا جيل عم بيتلقى العلم ولكن لا يحترم الاستاذ ولا عم بيطلع اللي بالقدوه او بالشخص اللي عم بيوصل له هي المعلومات كمربي. فهون فعلا احنا فقدنا جيل. صحيح عن جد. لمّا التربية لازم تكون من مسمى أصلًا التربية قبل التعليم، تماما. والتربية أصلًا هي شكل من أشكال التعليم، يعني غرس الأخلاق وهاي الأشياء صحيح. هي أكيد جزء جدًا مهم. طيب، صحيح. بالفترة اللي أنتِ قررتِ تنشري فيها المعرفة، يعني هاي المعرفة أنتِ ما بس تكون عندِك أنتِ المعرفة التربوية، ولكن قررتِ إنِّك تشاركيها مع العالم. هاي نقطة جدًا باحسها مهمة، ولازم الكثير تنغرس فينا هاي ثقافة إنه أنا المعرفة اللي عندي ما أكتنزها، ما أخبيها، شاركها مع صحيح. العالم. ممكن تعرفينا أكثر على هاي الفترة إنه شلون بدأت، مين كان داعمين هيك؟ أنا يعني الفترة اللي هلأ أنا دائمًا مُدرِّسة، دائمًا بالمدرسة عم إمم. دَرّس دروس خصوصي أو هيك، حتى بالإمارات كنت مُدرِّسة، ولكن بالفترة اللي قررت فيها فوت على السوشيال ميديا، وبتعرف مجال السوشيال ميديا مجال واسع، أيوه. وأنت بتكون خلص يعني وافقت إنه أنت تنشر هاي المعلومات كلّها. هي الحاجة، يعني هي الحاجة يلّي موجودة. يعني أنا مجرد ما جيت لأمريكا أنا حسّيت قديش نحن بعاد مثلًا عن اللغة العربية، قديش نحن الجيل اللي هون بعيد عن الدين الإسلامي. فنحن كتير في شباب مثلًا غير قادرين إنه بعمرك مثلًا يقرأوا أو يكتبوا عربي وهنّن عرب، فهذا الشيء كان يعني جدًا صادم بالنسبة لإلي. وبالنهاية الأم وقت توعى وابنها عمره 15 أو 20 أو 18 متأخر، يعني لازم هذا الشيء ينزرع من الصغر. فالطفل اللي عمره 15 إذا ما كان هو بده يتعلم فما رح يتعلم، ولكن من الصغر وقت بنزرع حب الدين الإسلامي واللغة العربية بأطفالنا فبنوصل لنتائج جيدة. هذا الشيء اللي خلّاني أقول إنه لأ، أنا خفت، يعني أنا خفت فعلًا، خفت على جيل أنا شايفته. يعني أنا باتذكّر أول مرّة اجتمعت مع عرب موجودين هون، ما قدرت أحكي مع أولادهم، يعني أولادهم إنجليزي فقط مع إنّه هن عرب. هذا الشيء يعني هذا الشيء جدًا وقت أنت تسلّم على حدا بالعربي مثلًا كيفك حبيبي شو أخبارك، ما يعرف يجاوب، هذا الشيء جدًا مُحزِن. فهذا اللي خلّاني إنه لازم أعمل شيء ولازم أقدر ساوي شيء. وطبعًا بحكم أمريكا وبحكم إنه أمريكا كتير كبيرة وما سهل الوصول لمدارس إسلامية وللعائلات الإسلامية، كانت السوشيال ميديا هي الخيار الوحيد يلّي إنه أنا حابة أحط هذا الشيء بين إيدين الأمهات، نشجع بعض كلياتنا كأمهات، نقتنع على فكرة إنه نحن لازم نزرع بأطفالنا حب اللغة العربية والدين الإسلامي من الصغر بطرق محببة ومشابهة لطرق التعليم هون بأمريكا. فهذا الشيء بيوصلنا لنتيجة جيدة مع أطفالنا. إمم. فهذا اللي خلّاني بلّش. وأي شخص اليوم أكيد يعني بيوافقني هذا الرأي، أي شخص بيشارك أو بيعطي أو بيساعد رح يعرف إنه في سعادة مختلفة هيك، مختلفة تمامًا عن أي نوع من أنواع السعادة. هي سعادة العطاء، سعادة إنه أنا مثلًا حدا استفاد بقارة تانية، استفاد من معلومة أو استفاد من شغلة. يعني أنا اليوم مثلًا توصلني رسالة مثلًا ابني متابعِك على اليوتيوب شاف دروس خلص الحروف العربية، هذا الشيء بيخلّيني جدًا سعيدة. ممكن طفل يكون بالسويد تكون المدرسة العربية جدًا بعيدة عنه إنه يروح مثلًا ينضم لمدرسة عربية واستفاد من محتوى موجود على اليوتيوب. هذا الشيء كتير كتير بيعطيني شعور بالسعادة. وبنفس الوقت لو طبّقنا كلّياتنا هذا الشيء فنحن بنكون هيك عم نرتقي بمجتمعنا وبأطفالنا وبجيلنا. يعني اليوم كل شخص شو نحن الحمد لله عندنا كتير ناس متعلمين، عندنا ناس واصلين لأماكن جدًا جيدة. لو اليوم شوي بنفكر بجانب العطاء يلّي مو دائمًا يعني أنا تخرّجت فأنا بدي أتوظّف أكون بمجال معيّن يعطيني يعني أقدر أأمّن حياتي، هذا أكيد شيء جيد وهذا لازم أطمح له. بالنهاية بناء المستقبل جدًا جيد ولازم أنتبه أنا وين بدي أشتغل وشو المردود وشو كل هذا، ولكن لازم يكون في بوقتي
إنه أنا بدي أعطي، أنا بدي شارك، أنا بدي ساعد هذا المجتمع يلي أنا فيه ويلي أنا منه، فأنا لازم إني أنا أكون موجودة. لهيك أنا دائما حتى مع كنان، يعني كنان عمره 10 سنين، دائما بذكره إنه بالوقت اللي أنت عم تفكر فيه بنفسك فكر كمان بغيرك. لازم يكون أنت عم تعطي مثل ما عم تاخذ أنت عم تعطي. فنحن أخذنا كثير من أهالينا وأخذنا من أساتذتنا وأخذنا هذا العلم، فهي مسؤولية وهي مهمة يعني لازم تكون موجودة عند الكل. لأنه إذا تخيل كل حدا، يعني أنا عم بعطيك شغلة أنت عم تعطيها لغيرك، فتخيل كيف حيصير الوضع. فهذا الشيء اللي أنا بطمح له صراحة. هو كثير حلو صراحة عن جد، إنه لازم نغرس فينا الثقافة، إنه نشارك مع بعضنا المعلومات وأشياء أكبر من المعلومات، القيم وهي الأشياء. بدي أحكي ننتقل، بما إنك حكيت بلشت تحكي عن أمريكا، على نقطة التحديات اللي واجهتيها برا. يعني أنت ما بس إنه واجهتي صعوبات بالتربية بحد ذاتها، لأنه حتى التربية بحد ذاتها شيء صعب وشيء ما سهل، لكن برضه واجهتي التحديات لأنه مجتمع مغاير تماما عن اللي أنت تعودت عليه كمجتمع عربي وعن المجتمع اللي بأمريكا. صحيح. فحكينا أكثر عن هاي التحديات وشلون أنت تغلبت عليها. هلأ التحديات كتير كبيرة صراحةً بالغرب، يعني لنكون هيك كتير صريحين جدًا. يعني وجودك بمجتمع مختلف عنك كليًا، مختلف باللغة، مختلف بالدين، مختلف بالثقافة، ففي كتير فروقات. ولكن هي الفروقات بتصير نوعًا ما سهلة الفهم إذا نحن تذكرنا نقطة مهمة. يعني مثلًا اليوم مين بيغرق بالغربة أو بيفشل بالغربة؟ يلّي بيقول إنه أنا مختلف وأنا مستحيل أقدر أندمج بالمجتمع، وبيغلق على نفسه، وفعلًا بيوصّل لمرحلة جدًا سيئة بعدم الاندماج. وكمان يلّي بيفشل هو الشخص اللي بيندمج الاندماج الخطأ. يعني يلّي بيفتح الباب على مصراعيه وبصير أنا بدي أقلد كل شي عم شوفه، بدي آخُد كل شي عم شوفه. هذا الشخص يلّي هو ما حافظ على مبادئه وقيمه ودينه وإلى آخره. أنا مع فكرة بعد هالسنين بأمريكا، أنا مع فكرة الاندماج الصح. أنا اليوم ما باعتبر نفسي إنه أنا الأحسن وهنّن الأسوأ. أنا مع فكرة إنه لأ، نحن كتير بنحبّن، نحن كتير بنحترمن، نحن لازم نتعلّم منّن وناخُد منّن الشغلات اللي نحن ما عندنا إياها، وبنفس الوقت نحاول نزرع فيهن أو نصدّر لهم الأشياء كمان اللي نحن الحلوة اللي موجودة عندنا بديننا وبتعاملاتنا ب ب وإلى آخره. فدائمًا عن التحديات كلّها صعبة. أنا يعني ما باقول إنه هذا الموضوع سهل، هذا الموضوع جدًا صعب وصعب على الأطفال. يعني بالنهاية اليوم أنا كأم قاعدة ببيتي وقت أكتر، بس ابني يلّي بالمدرسة كل الوقت، فابني يمكن عم بيتعرّض ضغوطات أكيد أكتر منّي. ولكن وقت أنا باقدر أزرع بفكر بعقل ابني إنه نحن كبشر كلّياتنا مختلفين عن بعض. يعني اليوم نحن اللي بتجمعنا هي الإنسانية، تمام؟ فأنا ما بيصير أقعد أفكّر إنه أنا لازم هذا الشخص اللي باتعامل معه لازم يكون بيشبهني بالشكل ويشبهني بالدين وبيشبهني بالثقافة. لأ، الصح إنّك أنت تتعامل مع أشخاص مختلفين عنّك. ما عليه، مو غلط، يعني مو غلط نحن نتعامل مع أشخاص مختلفين عنا، لإنه بتجمعنا الإنسانية، ولكن التعامل بالطريقة الصح. فنحن إذا نظرنا للغربة بهي الطريقة فما عليه. يعني حتى بسوريا نحن أوكي الدين واللغة بيجمعونا، ولكن حتى نحن ببلدنا مختلفين جدًا. بالسعودية يمكن يكونوا كلّياتهم سعودي، ولكن كمان هن مختلفين وإلى آخره. فنحن موجودين على هالأرض كإنسان، فنحترم اختلافات بعض. ووقت هذا الموضوع يعني لازم أكون أنا بالنهاية مختلف، ولكن أنا محافظ على ديني، عندي ثقة بنفسي، عندي ثقة بديني. فهي الأشياء ممكن تسهّل نوعًا ما التحديات الكتيرة يلّي ممكن تواجهنا بالغربة. جميل جدًا. عن جد الواحد لازم يحافظ على قيمه، يحترم قيم غيره ويتعامل على هذا الأساس، تمامًا، ما على أساس تمامًا، إنه يفرض هو شيء أو إنه يميّع نفسه ويميّع تمامًا، هويته بهذا المكان. صحيح. طيب، في آخر تقريبًا نقطة عنا إياها اللي هي وهي مهمة، يعني لا تقل أهمية عن الباقي، اللي هي مهارات للمعلمين والمربيين. شو بتحسّي أهم المهارات اللي بيحتاجها المعلم المربي لحتى يكون عن جد قدوة، حتى يكون عن جد شخص مهم ويكون ملهم لطلابه بهاي الحياة وبمسيرته المهنية؟ فهم هذا الجيل. أنا باحس إمم. نحن لازم نفهم هذا الجيل. كمُربّي وكمُدرِّس. كتير أوقات المُدرِّسين بيقعدوا على عرش الكرسي التدريس، أنا المُدرِّس وأنا اللي بافهم وأنا اللي باعرف وأنا اللي وهذا الجيل بيضيع بدوني. لأ، خلّينا نكون شوي صريحين إنه نحن بحاجة جدًا لهذا الجيل. نحن عم نواجه جيل جدًا ذكي. أنا كتير اليوم فخورة بهذا الجيل عن جد. ما شاء الله عنّك يعني مثلك وشباب كتار. بالعكس نحن عندنا جيل جدًا ذكي.
جدًا عرفان الصح والغلط، الحلال والحرام، عم بيتأسس صح، عم بيتعلم صح، عم بيفكر صح وعم بيسأل صح، فما بدنا نخسر هذا الجيل بإنه نحن ما نفهمه صح، أو نحس دائمًا إنه نحن أحسن منه. ممكن أنا اليوم كتير أوقات باحس يعني عندي كنان عمره 10 سنين، كتير أوقات فعلًا في جوانب هو بيعرفها أكتر منّي، تمام؟ يعني في معلومات فعلًا بدراسته، بحكم دراسته، بحكم معاشرته بالمجتمع الأمريكي، فعلًا عنده ثقافة يمكن تكون بأمور أنا يمكن ما أفقه فيها هو بيعرفها، فدائمًا أنا هذا الشيء جدًا باحترمه وجدًا باعزّزه، بس باذكّره إنه أنا بحاجة لثقافتك وبحاجة تفاصيل حياتك اليومية برّا البيت، وأنت بحاجة لتجربتي، يعني بالنهاية المُعلِّم والمُربّي والأساتذة، الطلاب بحاجة لتجربة الشخص، لإنه كل هاي المعلومات والثقافة والعلم بدون تجربة، تمام، فهي ضعيفة. يعني اليوم التجارب وقت شخص بيقول لك أنا عمري 30 أو 40 أو 50 عم بيشاركك تجربته هذا المدرس وعم بيحط بين إيديك تجربته، فهذا الشيء لازم يؤخذ بعين الاعتبار، وبنفس الوقت أنا أحترم الطفل يلي بيسأل، الشاب يلي عرفان شو بده، يلي عم بيسأل، يلي ممكن يختلف هو ومدرسه، ممكن يكون يتفوق على المدرس تبعه، فأنا باحس كمدرسين نحن لازم نفهم هذا الجيل، ولازم نحترم هذا الجيل، ولازم نعرف إنه هذا الجيل عم نربيه مو لوقتنا، لوقت قادم. يعني مو أنا بدي إياك copy paste عني، أنا بدي أحاول أحط بين إيديك القدوة الصح، المعلومات الصح، تمام، ولكن أنا أعرف بالنهاية وقت توصل لعندك أنت رح تتعامل معه بطريقة مختلفة، أنا يمكن ما أقدر أتعامل معه كما يجب أو مثل ما أنت حتتعامل معه، تمام، فالشباب اليوم لهم نظرة مختلفة للمستقبل، أكيد مختلفة عنا، وكل يمكن ما عم نكبر عم نشوف هذا الشيء، اليوم الشباب فعلا لهم نظرتهم ولهم اهتماماتهم ولهم نجاحاتهم بأمور معينة، فهذا هيك الاندماج الصح هيك مثل نحط إيدينا بإيديهم، هذا الصح. هذا الصح أنا برأيي، فاليوم كتير المهارات والموضوع التربية والتعليم أكيد دورات كتير وكورسات كتير وجامعات كتيرة وكل هذا، ولكن هذا كله وقت نحن من منكون حريصين إنه نحن مع هذا العلم ومع هذا الشيء بدنا نوصله لطلابنا، بس كمان نحن بدنا طلابنا، ما بدنا هي الفجوة يلي بيننا وبين طلابنا، بدنا نفهمهم صح، بدنا نقتنع بذكائهم، نقتنع بقراراتهم، ونقتنع بتفاصيلهم، لأنه هن أكيد شايفين شيء نحن مو شايفينه بالعالم تبعهم، يعني عالم الشباب يلي عم بيعيشوه، وبنفس الوقت هذا الجيل نحن ما عم نربيه لليوم، نحن عم نربيه للمستقبل، فهي بتوقع يعني النقطة اللي أنا باهتم فيها. بتحسّي تربيتنا نحن الجيل صعبة والّا لأ؟ أو فهمنا صعب والّا لأ؟ صعبة جدًا، لأقول لك شغلة، يعني هي الصعبة السهلة بنفس الوقت، هذا الجيل بده يقتنع، تمام، يمكن هذا اللي نحن كنا نفقده، يعني نحن بعمرنا بالوقت كنا صغار خلص كلام ماما يوثق فيه، يعني كلام بابا يوثق فيه بدون تفكير، قراراتهم يوثق بها بدون تفكير، هذا الجيل لأ هو بحاجة إنه قولي لي ليش؟ لأ، طب قولي لي ليش لأ؟ تمام؟ هون كتير أوقات من المربيين والأهل بيفشلوا بإنه خلص أنا قلت فأنت بدك تنفذ، وهذا الشيء وقعنا حتى نحن ك ك ك كناس عشنا بهي الطريقة، وقعنا بكتير مطبات وما فينا ننكر هذا الشيء، فشلنا بكتير مطارح لأنه كنا ناس مننفذ بعدين بنعترض تمام، وهذا الشيء خسرنا كتير وقعدنا بتجارب ومواقف صعبة، ولكن لو كنا فعلا نحن بنهتم بالتفاصيل وبنسأل عن كل شيء واللي ما بيعجبنا ممكن نعترض عليه وممكن انه نحن شوي ناخذ ونعطي، كانت اتوقع الحياة ممكن تكون يعني أحسن، فهذا الجيل صعب بذكائه أكيد، صعب بإنه هو آمم بده يعني اللي بده إياه بده يساويه، ما بيقتنع كتير بالتجربة، يعني ما كتير أنا بدي أجرّب، أنا هذا اللي بيخوّف، حرصه على التجربة، يعني أنا كل شي بدي أجربه، وهذا الشي ما له صح بكل العصور وبكل الأوقات وبكل بالوقت اللي أنت بتقدر تستفيد من تجربة الآخر، استفيد، لإنه ما دائمًا صح تجرّب كل شي، مو دائمًا صح ترمي حالك لكل المطارح إنه أنا بدي أجرّب لإنه بجرّب فباتعلّم، ممكن أكيد التجربة صحيحة بأوقات معيّنة، ولكن كتير الشاطر يلي ممكن يتعلّم من تجربة شخص آخر ويقول إنه لأ أنا أكيد ما رح أجرّب هي لإنه شُفت شو صار هونيك، عرفت شو قصدي؟ فهذا شوي يمكن يلي ممكن يخوّفني من هذا الجيل، إنه عنده هاي الاندفاع إنه أنا لأ بدي أجرّب لحتى أتعلّم، ممكن نتعلّم مو دائمًا نجرّب. صح. عن جد هي هاي الفكرة من الحوارات اللي نحن عم نعملها، خاصةً إنه نستفيد من خبرة الناس الأكبر مننا، نتعلم منهم الأشياء ونجرب الأشياء التانية مع طبعًا أخذ بعين الاعتبار بعض بعض المعايير أو القيود اللي ما لازم تمامًا، نكسرها، يعني الحفاظ على سلامتنا ما أكثر من هيك. تمامًا.
تمامًا. أنا بهاي النقطة صراحة كتير باشكرِك، يعني الحوار كان كتير مبسوط فيه. أهلًا آآ وسهلًا. آسف إذا طوّلت عليكِ، بس كتير كنت مفيد لإلنا، وهي بداية إن شاء الله إنه بداية مشرقة. الله شكرًا إلِك يخليك يا رب، أنا كمان كتير لإلك وشكرًا. أهلًا يالّا وسهلًا. نشوفِك على خير، السلام عليكم. وعليكم السلام.